السلام عليكم. زاد دخلنا بضاعة جديدة كالعادة، ديما بجديد بربي ان شاء الله. كيما حبات شعبة للتسوق دخلنا glacière تاع الماكلة، هذه 25 لتر دارت 155، فيها الخضرة وفيها الحمراء كما راكم تشوفوا. هاي هايلة ربي يبارك. وكاينة هذه ثاني نفس الشيء 25 لتر. هكذا تقفل، هذه دارت 155. وكاين هذه 24 لتر دارت 190، هايلة ربي يبارك. الألوان كاينين. فيها الحاجة شوف تصوروا تاعها وانتم دير الناس. وعندنا هذه ثاني هذه 24 لتر براحتكم انتم. وعندنا هذه تاع الماء دركا تاع الماء، هذه 20 لتر دارت 230. وعندنا هذه 13 لتر دارت 240، حاجة ما شاء الله. وعندنا هذه بالألوان ثاني، هذه دارت 90,000 5 لترات كما راكم تشوفوا، هايلة. الكمية كاينة بربي إن شاء الله. وزاد دخلتنا ال poubelle هذه بالألوان كحلة بيضة gris، السومة تاعها 75، عايش فيها. هذه 75,000. ودخلتنا الفوطة هذه متعددة الاستخدامات، الحطب، الزجاج، faïence، هذه دارت 15,000. هذه البضاعة الجديدة. هذه دارت 290، ما عطيتكمش السومة تاعها، بالألوان ديما. ومرحبا بالجميع.